السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني كتير من الفيديو اللي فات. اما لو اول مره تشوفي القناه فانت هتشوفي كل الجديد معايا من ادوات بيتك، سواء اذا كانت ادوات مطبخ، حيل وافكار. هتشوفي معايا كتير من المنظمات اللي تقدري تنظمي بيها كل مساحه بيتك مهما كانت صغيره. كمان بقدم لك كتير من المهام اللي فعلا لو نفذتيها هتستريحي كتير جدا في التنظيف. تعالوا نبدا مع بعض فيديو النهارده، بس ما تنسيش ان انا في اخر كل فيديو بنزل لك اسعار حاليه الادوات، وبنزل لك ادوات دايما بتطلبوها مني. فما تنسيش اللايك وكمان الاشتراك عشان يوصلك مني كل الجديد. تعالى اقول لكم على شويه نصايح لما عملتها فرقت معايا كتير. اول حاجه، لما تيجي تغسلي المواعين ضيفي شويه خل على صابون المواعين. ليه؟ لانه فعلا بيخلي الالومنيوم او الستانلس يلمع جدا، وفي نفس الوقت بيعقم. الميكرويف لو اول مره هتستخدميه ما ينفعش ابدا تستخدمي فيه الاطباق البلاستيك العاديه او حتى الاطباق اللي عليها رسومات. بيكون ليه اطباق مخصصه ولازم تتاكدي كويس. كمان السجاد الهاند ميد ما ينفعش ابدا نغسله على ايدينا، يا اما بالممسحه اللي بالبخار، ولو مش عندك لازم توديه المغسله وتاكدي عليهم انه بيتغسل بالبخار. عسل النحل ما ينفعش يتحط في التلاجة. كمان لازم تحطي فاصل بين الصواني الجرانيات والتيفال، لان فعلا بتتجرح. اي فاصل ان شاء الله حتى ورقة هتمنع التجريح. لو عندك غسالة اطباق ما ينفعش تغسلي فيها الادوات الخشبية، لان هي بتمتص المياه ومع الوقت هتلاقيها بتشق. كمان الادوات المصنوعه من السيليكون ما ينفعش تغسليها في غساله الاطباق، لانها بتمتص كتير المسحوق وبعد كده بيتفاعل مع الاكل. الالومنيوم والنحاس ما ينفعش نغسله في غساله الاطباق، مع الوقت بيتغير لونه. البوتاجاز ما ينفعش تنضفيه بكلور او بمشتقاته لانه بيتغير لونه. لو عايزه تنضفيه وفعلا هتحس باللمعه، نضفيه بخل الطعام وبكربونات الصوديوم. لو اللبن وقع منك على البوتاجاز ما ينفعش ابدا تجيبي فوطه وتمسحيه. لازم الاول تجيبي مناديل عاديه تمتصي كل اللبن اللي وقع على البوتاجاز، وبعدها تغسلي باي سبونج وبعد كده تمسحيه بالفوطه عادي. بلاش غسيل الاحذيه في الغساله، هي بتنضف فعلا ولكن مع الوقت التروس بتتكسر وهتزعلي قوي. الكاتل ما ينفعش ابدا نغسله بصابون او اي سائل تنظيف داخليا. لازم تحط شويه خل مع الميه وتشغليه عادي. الميه السخنه مع الخل مش هتلاقيه اي رواسب، وفعلا هتلاقيه نضف من اول استخدام. سلة المهملات ما ينفعش ان انتي تراكمي المهملات يوم بعد يوم، لا، لازم كل يوم تتخلصي منها، وكل اسبوع تمسكي سلة المهملات تغسليها كويس بالاسفنجة الخاصة بيها، وكمان تعقميها بالخل. الغسيل النظيف ما ينفعش ابدا تلميه من على الحبل وتسيبيه يتراكم غسيل فوق غسيل، فعلا بيدي للمكان ازدحام حتى لو انت مروقه ومنظفه البيت كله. اول ما تشيليه من على الحبل تطبقي قطعه قطعه وتحطيها على طول في مكانها. عايزه اقولك انك هتحسي ان انت عملتي انجاز كبير، رغم ان انت في نفس الوقت او بنفس المجهود لميتي الغسيل وفي نفس الوقت طبقتي. كل اسبوع لازم تحددي يوم للاماكن الداخليه، يعني الاماكن المستخبيه زي الصحاره، زي فوق الدولاب، زي فوق المطبخ. الاماكن دي بتبقى محتاجه انها تتنظف وتتلمع. كل اسبوع تعملي لك يوم فعلا هتحسي بنظافه مبهره لبيتك كله. واخيرا وليس اخيرا، عايزه اقول لك انك لما تيجي تبخري، لان كلنا بنحب البخور، يا ريت تبخري بين فتره العصر والمغرب. ما ينفعش ابدا تبخري بالليل. أكيد لفت انتباهك تنظيمها للطعام وترتيبها ليه وتنظيمها لكل بيتها والمنظمات اللي بتستخدمها. كمان انت هتشوفي معايا ان هي فعلا بنظافتها بتخلي بيتها جنة، وكمان انا هخليكي تبقي زيها بالظبط. عايزه اقولك ان انا هنزلك النهارده ادوات جميله جدا تقدري تحصلي عليها بكل سهوله. مش بس كده، هنزلك اسعار لادوات كتير دايما بتطلبوها مني، وكمان هنزلك اماكن بيع الادوات وطرق حصولك عليها، او حتى تجيلك لحد باب البيت. الادوات دي يا جماعه عمليه جدا ذكيه، كل اداه ليها اكتر من استخدام واكتر من طريقه، ففعلا بتوفر لك كتير الوقت والمجهود. مش بس كده، الاسعار وده اللي هتتاكدي منه في نهايه الفيديو انها زيها زي اساسيات بنشتريها وفعلا ما نقدرش نستغنى عنها. فلازم طبعا تحددي الاداه اللي انت محتاجاها وتحصلي عليها بالطرق المختلفه اللي انا هشرحها لك، بتختاري الطريقه اللي تناسبك.
شراب التنظيف، وده مش شراب عادي، ده شراب تقدري تنضفي بيه وانتي ماشيه كده في سكتك اي مكان او اي سوائل في الارض. طبعا خصوصا لو عندك اطفال فهو مهم جدا وتقدري تستخدميه على اي ممسح. كمان هنشوف مع بعض المنظم الجميل للتوابل او للاعشاب، للمشروبات السخنه. يعني هو متكامل محكم جدا في الغلق، وكمان تقدري تستخدميه كطبق للتقديم في المواسم، في الاعياد، لو عندك ضيوف. يعني هو متكامل الاستخدام فعلا، من الحاجات اللي هتستريحي جدا لما تحصلي عليها. شايفين يا جماعة المنظمات فعلا بتدي رونق للمكان وترتيب، وفي نفس الوقت بتوفر لك كتير في المساحة. القطعة دي بتحافظ لك جدا على أي حذاء، زي ما انت شايفة معايا هي بتتباع بالقطعة، وسعرها مش مكلف إطلاقا. كمان هنشوف مع بعض بوكس التخزين للملابس بقى، للعب الأطفال، للمفروشات، لحاجات كتير، وكمان قابل للطي فمش بياخد عندك أي مساحة. اما البوكس الجميل ده فده بوكس ترتيب وتنظيم الدولاب الخاص بيكي. وفي الجزء ده من الفيديو هنزل لك بوكسات وهنزل لك ادوات تنظيم فعلا تقدري تعتمدي عليها في ترتيب الدولاب الخاص بيكي. وعايزه اقول لك انها فعلا هترتبه لك لفتره طويله، هتوفر لك كتير من المجهود. هنزل لك في اخر الفيديو اسعار لبوكسات جميله تقدري تعتمدي عليها. المنظم ده للشنط بيحافظ لك كتير على شنطك وفي نفس الوقت مش بياخد مساحة. اما المنظم ده فده خاص بالملابس اللي بيكون حجمها صغير، زي ما انت شايفة هو موفر جدا للمساحة وبيخليك ان انت تحصلي على الملابس الصغيرة بكل سهولة. اما المنظمات الجميله دي فاحنا هنشوفها كده دلوقتي. استخدامها طبعا متعدد، ولكن هي بتستخدمها في الادراج، بتنظم بيها الادراج، ولكن انت براحتك بتستخدميها زي ما انت عايزه. منظم رائع برضو تقدري تستخدميه لمتعلقاتك الشخصيه، او كمان تستخدميه في المطبخ، او تستخدميه في غرفه المعيشه. هو من الاكليريك مش بيتكسر فبيعيش معاكي لفتره طويله. بوكسز التخزين الجميل جدا والقابل للطي، وطبعا هو لتخزين اي شيء عندك، الملابس وخلافه. اما وحدات التنظيم فدي وحدات مختلفة تقدري تستخدميها في غرفة النوم، تقدري تستخدميها لو عندك بيبي لسه مولود، او كمان في المطبخ. اما المنظم الرائع ده فده فعلا مش بياخد اي مساحة، وطبعا نزلته لكم في فيديوهات كتيرة لانه فعلا عملي وسعره لا يذكر. من الادوات اللي هنزل لك سعرها، شايفين كمية الادوات اللي فعلا بتخزنيه فيها او بتستخدميه فيها، ومش شرط للتويلت بس، تقدري تستخدميها في غرفة النوم، في اي مكان، او في غرفة المعيشة. هتشوفي وحدات تقدري تعلقيها بنفسك في اي جانب من الحائط بطريقة الضغط. اما المنظمات دي فدي خاصة بالتلاجة، هتوفر لك كتير في المساحة، وطبعا بتعلقيها على الرف عادي زي ما انت شايفة معايا. منظم رائع تقدري تستخدميه لمنطقة فوق الحوض لأدواتك، وفي نفس الوقت بتعلقيه بطريقة اللزق الذاتي مش بياخد أي مساحة. كمان فوق التويلت أو في غرفة المعيشة عادي. أما المنظم الرائع ده فتقدري تستخدمي الأكياس البلاستيك أو للمناديل، أو كمان لو عندك الملابس الصغيرة في الدولاب عندك تقدري تستخدميه فيها. عايزه اقول لك ان منظمات الحائط اللي بتعلق على الحائط بتوفر لك كتير في المساحه. يعني لو مساحه بيتك صغيره تقدري تستغلي الحائط كله، هيديكي فعلا واسع للمكان. منظمات اخرى هي بتتعلق على الحائط تقدري تستخدميها في المطبخ، هتوفر لك كتير في المساحه.
اما منظم البقوليات فهو بيكون مزود بفلتر داخلي بيحافظ لك كتير عليها. وكمان بنزل لكم انواع مختلفه، في منه النوع اللي بيعلق على الحائط لو مساحه بيتك صغيره، وفي اللي بيكون عمودي فمش بياخد اي مساحه. منظمات التوابل والبقوليات يا جماعه والاعشاب اللي بتكون يعني محكمه في الغلق، هي من الاشياء الضروريه جدا في مطبخنا، بتمنع دخول الهواء او الرطوبه وفعلا بتحافظ لك عليهم لفتره طويله. اما الاغطيه اللي هتشوفيها معايا فهي اغطيه من السيليكون بتناسب اي اناء عندك، طبعا لحفظ الطعام وتخزينه. احجامها مختلفه فبتناسب اي نوع عندك. كمان هنشوف مع بعض ادوات من السيليكون هتوفر لك كتير واستخدامها جميل. اما المنظم الرائع ده فده مزود بفلتر داخلي بيعقم كل القطاعات اللي انتوا شايفينها، والقطاعات دي في منها للخضار وللاسماك وللحوم، يعني فعلا بيبقى قاتل للبكتيريا او لبواقي الطعام اللي بيكون موجوده عليها تماما، بيحافظ لك عليها وحتى على الاواني نفسها. طبعا في ظل الظروف اللي احنا فيها فبجد المنظم ده رائع جدا للاستخدام. اما المنظم الموفر لمساحه المطبخ ككل، لانه فيه كل حاجه تقريبا، في اماكن للاعشاب، اماكن للتوابل، اماكن للزيوت وللخل ولكل استخدامات مطبخك. المنظم القماش الجميل ده اللي بتعلقيه في اي مكان، تقدري تستخدميه للاكياس او حتى للملابس الصغيره، تقدري كمان الفكره دي تنفذيها بنفسك بكل سهوله. منظمات اخرى متعدده الاستخدام، وزي ما قلت لكم ان فعلا اي منظم هتستخدميه بيدي شكل جميل جدا للمكان وكمان بينظم وبيرتب. تعالوا اقول لكم ازاي تحصلوا على اي اداه شفتوها معايا. اول طريقه وهي طريقه التطبيقات، زي تطبيق امازون اللي انا منزله لكم الاسعار في اخر الفيديو منه، لاني بحب جدا اتعامل مع امازون لانه في يعني مميزات كتيره اقول لكم عليها. لكن في تطبيقات اخرى، في تطبيق علي اكسبريس، في تطبيق جوميا، في تطبيق بانجوت، في تطبيق نون، تقدري تطلبي اللي انت عايزاه من اي تطبيق تستريحي معاه. تطبيق امازون بيقدم لك سياسه استرجاع من 14 ل 40 يوم، تقدري ترجعي الاداه في اي وقت وبتسترد فلوسك بدون اي مشاكل. كمان من مميزاته اللي اتضافت مؤخرا انك تقدري تشتري منه بالتقسيط المريح. كمان من المميزات الجميله جدا اللي بيقدم لك عروض توفير هايله، يعني في كل وقت تلاقي عروض توفير مختلفه لادوات كتير بنحتاجها، اساسيات. دوري او ابحثي على صفحه العروض داخل التطبيق، فعلا هتستفادي كتير وتوفري معاه. كمان بتضمني ان الاداه الاصليه هي اللي بتجيلك، لان كل الادوات اللي انت شايفاها معايا في منها للاسف المقلد، مقلد 100% في الشكل، اما في الاداء بيكون سيء، وده من تعليقاتكم. زي ما انت هتشوفي معايا دلوقتي الاسعار مناسبه، وفعلا تقدري تحصلي على الاداه اللي انت عايزاها. او تقدري تطلبي من صفحتك على الفيسبوك، سواء من صفحه او من جروب، تتعاملي معاه بيجيلك الأداة في حدود 3 أو 4 أيام، وبتتعاملي بالكاش عادي، لأن طبعا التطبيقات بتحتاجي فيزا، وفي نفس الوقت بندفع جزء من مصاريف الجمارك. أما لو طلبتي عن طريق الفيسبوك بتدفعي بالكاش عادي، ولكن الطريقة دي مش مضمونة إن الأداة الأصلية هي اللي تجيلك. كمان تقدري تنزلي اي سوق موجود في بلدك، يعني عندنا في مصر في سوق درب سعاده، درب البرابره، في حمام التلات، وفي سوق الموسكي، معروفين جدا لتجهيز العرايس من كل شيء. هتلاقي كتير محلات لبيع الادوات الذكيه، وطبعا في كل بلد في الاسواق المختصه ليها، فهتلاقي كتير محلات منتشره يا جماعه، الادوات مطلوبه، ففعلا هتلاقي اي اداه انت محتاجاها. ولكن الطريقه دي هتحتاج منك مجهود شويه، فانك لازم تبحثي كويس قبل شرائك للأداة عشان تتأكدي إنها الأداة الأصلية وتحصلي على النتيجة اللي أنت عايزاها. حاولت إن أنا أفيدكم على قد ما أقدر بكل المعلومات والأدوات اللي دايما بتطلبوها مني. فلو وصلتي معايا لحد الآن من الفيديو ما تنسيش اللايك وكمان الاشتراك عشان هيوصلك مني كل الجديد. استنوني إن شاء الله في الفيديو اللي جاي، معلومات جديدة وأدوات جديدة وكمان أسعار جديدة، والسلام عليكم.